عندكم l'ancienne ville هنا تاع لافبرا، شغل c'est une ville بنيه في جبل pratiquement، شغل طلعت هبطت تعيي شوية. donc حنا واش نديرو؟ نروحو l'extrémité لهيك، voilà، من l'extrémité لتحت ونطلعو. هي سهلة، c'est l'ancienne ville، ماهيش حاجة كبيرة. تطلع شو عندك طريق طويلة تبعها وتدور دور، وال repère تاعك دائما c'est ال castel، هاي القصر. القصر هذاك هو l'extrémité تاع الطريق. تسمى كي تلحق القصر il faut pas تروح loin، عاود ولي وين كاين هذاك scout monument باش ما تبحرش. voilà، هذه c'est l'ancienne ville style médiéval كيما يقولوا هما، تاع القرون الوسطى. voilà، دوك حنا نزيدو نرحيو كاع الطريق هادي ونشوفو مليح.